طاح. وش تريد اقول له؟ ثول عنده امراض مزمنة؟ هو عنده مفاصل، ضغط، سكر، وذبحه صدريه وجلطه بالدماغ. توكل على الله وبيع رقم. يعني خلي يسوون شاي على ما نفحص. هسه وقت شاي. يزيد الظالمين إلا حسنا. روح هسه شوف جن يضربني، عوفه، شوف يضربني لو ما يضربني. أريد حضنك حضنة مال انتقام وحسن. الله ما في خوشة، ما في خوشة. شوف هذا جن يضربني هسه يطيب منين؟ شو اسمه أستاذ؟ عباس. هذا مو عباس، هذا الجن. هسه عباس يطيب ان شاء الله. اخرج يا ايها الجن، واذا مرضت فهو يشفي. يهودي اصلي قائد مساعد. مشكلة مشكلة، بس الزمن هذا مؤمنين ولا اخرج يا ايها الجن. استسلم. شو اسمك؟ شو علي؟ اذا ما تخرج من جسد عباس ابني حبيبي باي مكان جايني. هاي قنبلة وعلي. راشدي بغداد. راشدي بغداد. هذا جزء من حقه. شو اسمك انت؟ كذاب هذا كذاب منتهي. ماشي عباس. عباس يعني قبل شوي ما ضربت الشيخ ابد. انا ضرب شيخ. وبشتاق عزام حبيب الهيبة كل الهزيانة ذو منيبة سيدي سيدي يا صحبتهم يا بتعالي باكر اشلع عيوني يا الشقف يا لك يبدا تسينا فوق من حالك كلهم شدة وقضت وبخير صارت حالتي وفي ديلي لا ديلي لا يا عبد الله ديلي لا أداويك أداويك وكنتك وأداويك ديلي لا ديلي لا. خلينا نحكي راس، خلينا نحكي. يا عبد الله ديري لا ارجع ارجع، خلنا خشمي وجهي. يا عبد الله ديري لا أداويك أداويك كنت نحك وأداويك. لا حد يحكي وياه، شيل عقل اليوم حيل ضايج صاير نار. مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي. اريد مشاكل انا ما عندي مانع، امشكل. ما ردنا الطلايب بس تجي قوة. بس كام تشلبت. ايش بيكم تسودنتوا علينا كافي؟ حياتي ايش هاي؟ من طز بهيك حياتي، يعني تقولي استخدم مصطلح، شو استخدم يعني؟ يلا روح يا عمو، خلينا نضربه. هو سبع، ما يحتاج واحد يلزمه. هو شيخ. قل له وانا شيخ، قول بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اه يمه حسن. عشان سبع، هو شيخ. يلا وخلي ايدك حبيبي. اي عافية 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 عافية. شباب تصبحون على خير واحلام سعيدة. ناموا، ما تظلون تفترون وتدورون سوالف مكسرة.